Coucou les filles, j'espère تكونوا bien, تكونوا غاية وان شاء الله تكونوا en bonne santé. هذا هو le plus important. كيما كنتوا تشوفوا لي فيه بديت لكم بالماكله بالتمر. راها باينه. راني دايره عرضه في داري باسكو دخلت اللي تبان في انستغرام يعرفوني باللي عندي كيلكو 2 موا، presque 2 موا ملي سكنت في دار جديده. كنت كاريه بوندون ملي تزوجت حتى لهاد العام وانا كاريه، ومن بعد رحلت راني في دار جديده ودرت فطور صديق، درت صداقه بور لي بروش. درت ديجا درت بور لي زوم. درت نهار لا سيمين باسي، درت نهار بور لي زوم عرضت فيه لي صديق خوالي وخواله. واليوم لو فوندردي درنا فطور بور لي فام، عرضت تاني فيه غير لي بروش تاعي على رجال كورونا، ما عرضتش بزاف، ماكسيموم واحد 15 دو بيرسون. عرضت فيها نسا خوالي وخالتي، هو نسا خوالته وخالاته. الوغ نوريكم جي تو بريباري على لافونس. نوريكم كاع شا وجدت. كيما كنتو تشوفوا وجدت التمر باش ملي يجوا ان شاء الله سي لا بروميير فوا يدخلوا عندي ياكلوا التمر مع الحليب. ومع لا فان تاع الفيديو غندير لكم لي كادو اللي جابوهم لي، وان شاء الله تعجبكم لا فيديو. هذا مكان. وهنا كيما كنتو تشوفوا وجدت ميم لي فيغ باش تجيني سهله في الحط، بعد نحط غير الماكله، نحط غير الطعام. هنا اللي في وجدت صح القهوه، صح لاتاي القهوه اي ميم الكاطو وجدتهم ابار باش من بعد نحط غير لاتاي والقهوه باش تجيني ساهله. ميم لي زاسيت تاع الكاطو وجدتهم. الكاطو ما خدمتهاش، شريته مع الياس تاع هوشيمين، شريت عليه قريوش، عنده قريوش روعه. وصابلي شريت دو فاريتي، شريت واحد سامبل هذا تاع العين، وشريت واحد شوكولا سي دو صابلي. انا الياس نبغي نشري عليه الكاطو ولا نكوموند على الكاطو في كاع لي زيفينمون تاعي اللي درتهم في حياتي، من خطبتي وروح الخطبه، الحنه، العرس، السبوع، لي زانيفرسير، توجور نشري عليه الكاطو ولا نكوموند عليه الكاطو. ابار العيد اللي ندير وحدي الكاطو، باسكو الكاطو بنين بزاف وماشي غالي ثاني. بور لي جون سيدي انا خممت الناس اللي يكونوا شبعانين ما يبغوش ياكلوا كاطو، شريت كاوكاو باش هكا يفوتوا الكاوكاو مع لاتاي ولا مع القهوه. كاين تكون شبعان باش تاكل كاطو، تاكل الكاوكاو مع لاتاي. هذه هي وجدتها، بقى لي من بعد غير لاتاي. كما لقيتوا لي في في لو تيتر قلت لكم غادي ندير طعام بالتفايه. سي كوا تفايه بور لي في اللي ما يعرفوش، الناس ما يعرفوش تفايه. تفايه سي لا صوص تاع الطعام، تدير لا صوص هذيك ديريها تاع اللحم، تقلعي une كونتيتي وديري معاها بصل والزبيب. انا درت 1 كيلو تاع بصل و 500 غرام تاع زبيب. طيبيهم هذاك لاصوص، ديري هي نورمالمون ندير السكر، ما درتش السكر، درت العسل سي انكور ميو. وزدت معاه القرفه وطيبته حتى يولي طيب حتى يولي ان بتي بو كاراميليزي، ماشي بزاف. وهذا اللحم انا جي بريفيري نفتح كاع العظم باش يجي بيان في الحطه، وثاني يجي ساهل في الماكله. واللوز ثاني هنا ماشيش بزاف، شريت 250 غرام. وهنا تقلي بصح اللي توقفي على المقله، اللي قد ديري زيت بارد وتقليه وتوقفي على المقله سينو ينحرقلك. هذه زعما نقولها لكم ان كونساي اون كتبغي تقلي اللوز. هذه لاسيت ها كي جات تاع الطعام كي جات في لاسيت. وهنا الحليب، وجدت الحليب باسكو من دخلوا كنت مجدة التمر وقلت نعطيهم الحليب مع التمر بيسكو سي لا بروميير فوا يدخلوا عندي فمليح. هذه هي. واللي فخوي تاني وجدتهم راني في لاكويزين، وجدت لي فخوي، وجدت اللبن، كلشي وجدته باش من يجيو تجيني ساهله ما نقعدش مغمونه. وجدت لي زاسيت تاع الفخوي. ولاتاي تاني نوري لكم لاتاي وجدته، صدق درت لاتاي، شللت لاتاي، درت النعناع، بقى لي من بعد نزيد الماء طايب. والقهوه تاني نطيب فيها. هذه هو لي في. غادي نكمل لكم لا فيديو ان شاء الله بلي كادو كيما قلت لكم. غادي نوريكم لي كادو اللي جابوهم لي كيلكو سوا بالكوتي تاع ما بين فامي ولا ما فاميش جابوا لي. نبدا لكم هاد بانينوز ميتي فونكسيون، سادير هما دايرين بانيني غري، سادير فيها تقدري ديري فيها هاي لي ساندويتش باسكو دايرين بانينوز، وتاني تقدري ديري فيها لي غريات غري. هيا لي في هيا جبتها، ما جايش كبيره. نورمالمون كاين موديل كبير، كاين موين، كاين صغير، على ما شفت لي مارشي. هذه نورمالمون جايه صغيره ما جايش كبيره، مش كيما اللي نشوفوها عند فاست فود. هذه نورمالمون تاع 2 ساندويتش ماكسيموم ولا 2 تاكوس ولا 2 مورسو دو فياند سا ديبون. المهم هذه هي ما فيهاش كتحوس باسكو انايا مومون دوني كنت نحوس على بانينوز وكنت نشوف كاين اللي فيهم هكا دي بوطون ولا حاجه هكا ديري هكا كي شغل تكون
بانينوز بعد تقلبيها ترديها غري. لا هذا ما فيها والو، هذا غير بلونشي وصافي، ما كاش كتحوس اسكو هي دي بوطون ولا ما فيهاش فيها والو. صدير جايه نورمالمون بازيك. هذه هي وفيها غارونتي، دايرين غارونتي، كتنقرا دايرين غارونتي. هنا لي في غادي نوريكم لو دوزيام كادو جبته لي مرت خاله. فيه سيرفيس فيه 12 بياس، فيه 6 تاع لي فيغ و 6 تاع لي كوب. واش عجبني تاني هذا شباب بزاف. نوريه لكم هادو سي لي فيغ فيه 6 شباب، عجبني. وفيه لي كوب نوريكم. ميم موديل مي جي كوب بور لي ديسير. فيه 6 كيما قلت لكم، en total فيه 12. هذا بور لو دوزيام كادو. نقولكم لو ريست تاع لي كادو. هذا تاني لي في سيرفيس تاع لي كوب تاع الديسير. هذا نورمالمون مانيش غالطه، نورمالمون خالته جبته لي كادو. فيه 6، ها انا فيه 6 مي فيه لي كويار ما جايش اون فير كيما تشوفوا، جي اون بورسلين. هذا تاني يعجبني شباب بزاف، خدمه تاني هنا شابه. لي كويار جاي سامبل، نوريكم اش كيجو سامبل. لي كويار عجبوني. هذا تاني نورمالمون هادو هما بقاو غير لي كادر اي بقى السيرفيس تاع البن. دوك نوريه لكم. هذا هو اللي فيه سيرفيس تاع البن اللي عجبني بزاف. ماشي صدر فيه 5 بياس، انا كنت حابه فيه 7. نورمالمون يجو 4 تاع لي 6 تاع لي فيغ، هنا فيه غير 4 تاع لي فيغ. اللي عجبني اكثر سي لي فيغ. على عجبوني دوك نفهمكم علاه. الموديل اللي عند في لي فيغ كيما الموديل اللي عندي في لي زاسيت، صدر ديسان دي نوريكم ديسان اللي جاي طريقه. ها هو الغراف، هذا هو جاي سامبل. فيه هنايا شويه تاع ديسان جاي خارج مي جاي سامبل وصغير. لي فيغ عجبوني. شوفوا نوريكم كي شابين، يعني صغار شابين. وهاد الديسان اللي راه هنايا سي لو ميم ديسان اللي عندي في لي زاسيت. عندي واحد السيري هكا اسيت، ماشي انا شيتهم هكا ولميتهم، سي دي زاسيت كروز وكلشي. وعندي واحد الاسيت درتها سبيسيال للطعام، جايه كيما هكا، قلت تجيني هكا سورتي مع هاد لي فيغ. هذا كادو نورمالمون لا فيسيل. هذه هي كاع اللي جابوا لي، هذه هي. تبقاو لي كادر نوريكم لي كادر. لي كادر لي في كاين مرت خاله ومرت خالي جابونا لي كادر. هذا تاع مرت خاله جابت لنا هذا يجوز دي كادر مي ما يجيش واحد، يجيو 3 يبيعوا 3 اونصومبل. يجي واحد هذا كبير، هذا لي بلو غران على مرت خالي جابته. لا فريمون لي غران كبير بزاف. هذا لي بلو غران وجاي في لا كولور مارونت. ولي دو هادو صغار هكا. نورمالمون ينباعوا كيما هكا. بونس با لا تشري بالواحد. و ما غاش نديرها في الصالون باسكو باين نديرها في الصالون ابري لا كولور ما تجيش مع لو صالون تاعي، باسكو لو صالون تاعي جاي غوز بالارجون، c'est-à-dire ما يجيش. هذا بور لو الكادر اللي جبته مرت خاله. دايوغ كاع لي كادو اللي جابوهم لي عجبوني، باسكو ماشي باسكو لي كادو، باسكو لو جيست. واحد من يجيب لك كادو مهما كان تفرحي به. لو دوزيام كادر جبته هاد الخطره، جبته مرت خالي. جبته لي بلو بوتي على الاخر. شوفوا كومباريكم، هذا شو قداه، هذا كبير وهذا صغير. هذا عجبني وقلت بالك نديره في لا شومبر تاعي. فيه 3 يعني فيه 3 هايله. هادو كيما هاك سي دي فاز وفيهم دي فلور روز. وهذه تاني سلام نو سي با لا ميم فوتو، ني غالطه باسكو هنا كاين 3 فاز، هنا كاين بليتو 3 فاز وهنا كاين 2 فاز، سي با لا ميم فوتو.
المهم انا عجبني، انا سانسيرمون عجبني. قلت بالك نديرها في لاشومب تاعي، ابخي نخمم اسكو نديرها في لاشومب ولا نديرها في الكولوار، جو با. دوك نشوف لا يجي في الكولوار ولا يجي في لاشومب. هادو هما لي في كاع لي كادو، وهذه هي لا فيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، وان شاء الله ثاني يعني ربي مازال ما فرج عليها بسكنه، ان شاء الله ربي يفرج عليها باسكو بزاف راهم مغبونين في الكريه. دايوغ انايا كنت ملي تزوجت وانا كاريه بوندون 3 ans presque 4 ans، c'est-à-dire presque 4 ans 4 ans تاع مارياج. والحمد لله طحت في une personne c'est-à-dire اللي كرات لنا سي une femme اللي تي جونتي معانا، وماشي عارفه ماشي عارف نورمال، مي هي تي فريمون جونتي، ناس ملاح، ما غبنتناش وحنا ثاني ما غبناهاش، وربي يفرج علينا بسكنه. الوغ نتمنى ان شاء الله يا ربي كاع اللي تشوفوا لا فيديو ونتمنى ربي يفرج عليها. راها مغبونه في الكريه باسكو الكريه صعيبه، الكريه تهلك. ان شاء الله يا ربي يفرج عليها. وهذا ما كان ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو لي فيه، وان شاء الله تاني قولوا لي اش عجبكم وديروا لي جيم. وبيان سور لي في لا بغيتو تبعوني بوكو بلوس في الانستغرام لي جو تو طون في صدر دي لي ستوري تو. وهذا ما كان، نقول لكم تهلاو في رواحكم، على بروش ان شاء الله.